مرحبا، بتمنى تكونوا بخير. أنا اسمي طيبة وبدي أحكي لكم عن الموسيقى. الموضوع لهذا الفيديو رح يكون عن الأوركسترا. شو هي الأوركسترا؟ بوم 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 بوم. هاي الأوركسترا. خلص الفيديو. شكرا. كيف ما شفتوا، الأوركسترا هي فرقة موسيقية كبيرة بالأساس في الموسيقى الكلاسيكية الغربية. تجمع آلات من عائلات مختلفة، منها الوتريات، آلات النفخ الخشبية، آلات النفخ النحاسية، وآلات الإيقاع. كلمة أوركسترا هي كلمة يونانية ومعناها المنطقة المحجوزة للجوقة في المسرح اليوناني القديم. في القرن السادس عشر الفرق الموسيقية ما تم وضعها في هذه المنطقة، كانوا يقعدوا عادة على شرف أو بلكون أو على المسرح نفسه أو خلف الكواليس. وخلال النصف الأول من القرن السابع عشر صار يتم وضع الموسيقيين بين المسرح والجمهور، وصارت كلمة أوركسترا برضو تشير للمكان اللي بيقعدوا فيه العازفين. ومع الوقت خلال القرن الثامن عشر صارت تستخدم كمان لوصف الفرقة الموسيقية اللي بنعرفها اليوم. تزامن استخدام الكلمة في لغات غربية مختلفة بيقترح إنه الأوركسترا كانت بداياتها في إيطاليا وفرنسا، وبعدين شافت بداياتها في دول أخرى مثل ألمانيا وإنجلترا، ومع الوقت في كل العالم. ولادة الأوركسترا ما ظهرت فجأة، أجت بشكل تدريجي بين 1650 وال 1750، يعني خلال 100 سنة. انبنت بالأساس على آلات وترية، وتدريجيا انضمت آلات وراحت آلات، زاد عدد العازفين في آلات معينة وإلى آخره، والفرقة اتطورت وتغيرت لحتى وصلنا لهالخلطة اللي بنسميها أوركسترا. والأوركسترا ما كانت مجرد فرقة، بل صارت وما زالت مؤسسة. وقبل ما أنسى، شايفين هذا الشخص أو هذا الشخص؟ دورهم في الأوركسترا ما كان موجود. لحتى أواخر القرن الثامن عشر كان عازف الهاربسيكورد أو عازف الكمان الأول الكونسرت ماستر هو اللي يقود الفرقة. أما حوالي بدايات القرن التاسع عشر وتوسع الأوركسترا وكبر حجمها، صارت قيادتها أصعب، فتحولت قيادة الأوركسترا لدور أساسي استبدل عازف الكمان بشخص ما بيعزفش مع الأوركسترا بس بيحمل عصا أو باتون لقيادتها. ومع الوقت طور دور قائد الأوركسترا وصار أكثر تعقيداً، بس هذا الموضوع بده حلقة كاملة لحاله، فضلكم متابعين ونحكي عنه في المستقبل. فاهمين؟ you know I know you. طيب أي آلات ممكن نلاقي في الأوركسترا اليوم؟ هاتوا نطلع على كل قسم، بعدين تعالوا ننقل من هون، صح؟ يلا. هلو. في قسم الوتريات عنا الكمانجة أو الكمان، منها الآلة في قسمين، قسم كمان أول قسم كمان ثاني، نفس الآلة بس بيعزفوا أدوار مختلفة. الكمان الثاني عادة بيعزف دور على طبقة صوت أوطى، ودوره عادة بيكون مرافق لدور الكمانجة. في كل قسم في بين 12 ل 16 عازف. وبعدين عندنا الفيولا. مش هاي كمانجة كبيرة؟ في قسم الفيولا عادة بيكون في بين 10 ل 12 عازف. وبعدين في التشيلو. هاي كمانجة أكبر. غرشي وكمل. في قسم التشيلو بيكون في عادة بين 8 ل 12 عازف. وإسا الكونترباس. هاي كمانجة ضخمة. وبعدين انسك الباب مسكر. بدي استراحة. عادة بيكون في بين 6 ل 8 عازفي كونترباس في الأوركسترا. آلات النفخ الخشبية بنبلش مع الفلوت أو الناي. عادة بيكون في بين 2 ل 4 عازفي فلوت في القسم،
وواحد من هذول العازفين رح برضو يعزف على آلة البيكولو إذا كانت مطلوبة في المقطوعة. وبعدين عنا الأوبو أو المزمار، عادة بيكون في بين 2 ل 4 عازفي أوبو، وواحد من العازفين رح برضو يعزف على آلة الكورنجلي أو البوق الإنجليزي إذا المقطوعة بتتطلبها. وبعدين عنا الكلارينت وبرضو البيس كلارينت، عادة بيكون في 4 عازفين في القسم. وآخر إشي الباسون والكونترباسون، عادة بيكون في بين 2 ل 4 عازفي باسون في الأوركسترا. آلات النفخ النحاسية، بنبلش من الترمبت، عادة في بين 2 ل 4 عازفي ترمبت في الأوركسترا. بعدين الفرنش هورن أو البوق الفرنسي، ممكن نلاقي بين 2 ل 8 عازفي فرنش هورن في الأوركسترا. بعدين الترومبون، عادة في 3 عازفي ترومبون. وآخر إشي التوبة، عادة في بس عازف واحد أو عازفة واحدة على هاي الآلة في الأوركسترا. آخر قسم وهو قسم الإيقاع، في تيمباني، زايلوفون، ماريمبا، فايبروفون، جلوكنشبيل، سنير درام، سيمبل، تراينجل، بيس درام، تمبورين، مراكس، غونغ، chimes أو tubular bells، كاستانيتس، درام كيت، وآلات إيقاعية أمريكية لاتينية وغيرهم. عدد العازفين في قسم الإيقاع بيتعلق في المقطوعات اللي رح تنعزف. كل عازف إيقاع بيدرس كل هاي الآلات اللي ذكرتها، بس حسب المقطوعة تتقسم الأدوار على العازفين المطلوبين. وفي آلات اللي مش دايما بنلاقيها في الأوركسترا، بس حسب المقطوعة ممكن يكون إلها دور، مثل البيانو، الهارب، القيثارة والسلستا وغيرهم. آسفة، حبيت أرجع لهون عشان حبيت الإضاءة أكثر. المهم، مثل ما حكيت قبل، بعض الآلات تغيروا وتطوروا. مثلا الوتريات كانوا أوتارهم مصنوعة من أمعاء أو معدة الغنم، فصوتهم كان مختلف، والأقواس كان شكلهم مختلف، وهذا الإشي أثر على تقنيات العزف والصوت اللي بتصدره الآلة. وكمان آلات النفخ كانوا عادة يعزفوا مع بعض وما يختلطوا مع آلات وترية وغيرهم. وخلال النصف الثاني من القرن 17 صارت إعادة لتصميم بعض الآلات النفخ اللي خلت عزفهم ممكن أكثر مع آلات وترية. والهاربسيكورد اتطور منه البيانو أو البيانو فورتي اللي بنعرفه اليوم، فقل العزف عليه. وفي آلات اللي خف طلبها ومع الوقت توقف العزف عليها أو صار نادر جدا. نادر ولا رباب؟ لا، كثير بايخة. أوكي، الآلات القديمة ما اختفت تماما، خصوصا في القرن الماضي صار في إعادة إحياء لبعض الآلات، حتى صار في فرق كاملة لعزف الموسيقى على آلات تاريخية، ودراسات لكيفية العزف بطريقة مطلعة تاريخيا، حتى إنه صار في تخصصات لدراسة العزف التاريخي في بعض المعاهد الموسيقية. نرجع للأوركسترا.
حجم الأوركسترا بيتعلق في نوعها والمقطوعات اللي رح تعزفها. الأوركسترا السيمفونية فيها عادة حوالي 80 ل 100 عازف وأحيانا أكثر. وأوركسترا الغرفة أو تشامبر أوركسترا فيها 20 ل 40 عازف، مع عدد عازفي آلات وترية أقل، ولكل آلة نفخ خشبية أو نحاسية عازف واحد أو عازفة واحدة فقط، وفي الإيقاع 1 أو 2. أكبر أوركسترا تشكلت لكسر الرقم القياسي العالمي كانت في سانت بطرسبرغ في روسيا، وتكونت من 8097 موسيقي وموسيقية عزفوا النشيد الوطني الروسي. هذا الاشي مش عادي طبعا. بس حبيت احكي لكم اشي بصدم. صدمتوا؟ بليز انصدموا. انا انصدمت. تعرفوا شو في صدمة اكبر؟ هاي الشغلة صارت في 2019، يعني هني والكورونا الشعرة شانس هون محظوظين. هذا الاشي اللي بصدم. ليلت يعني لازم ننهي. اوكي، وضع الأوركسترات في ظل الكورونا حاليا بحزن، كثير بحزن، بس بديش أترككم مع إشي سلبي، فحطيت لكم إشي حلو في تفاصيل الحلقة على اليوتيوب. اللي تفحصوهن بتلاقوا روابط لقوائم تشغيل أو بلاي ليست لبعض أشهر المقطوعات اللي كتبوا للأوركسترا. بتمنى يعجبوكم ويحفزوكم تحضروا عروض، بس نطلع من هالوضع ويكون الإشي مسموح. ولا أقدر أن أستطيع أن أصدق أني رح أقول هذا الإشي، بس لايك وسبسكرايب بليز، يعني اشتركوا بالقناة وتابعوني على الإنستغرام والفيسبوك على أمل أني أكون فعالة أكثر هناك. وشكرا على المشاهدة. احكوا لي شو رأيكم، وإن شاء الله بشوفكم قريبا. باي.